meine Schülerin. Wer spricht denn heute? Oberlektion. 7. Ενώ ήταν ένας μου λόγι του λόγι του, είναι σε νέες. Να ήταν καλή μαχαίδα. Μα ολτάρ ζητατσιόνιν ελ μόκευ ηλία ομέλια. Was sagst du in diesen Situation? Mes da kulpe hati il mokf. Da en wane mokf, okay? Nummer 1. Will ake, du verstehst die Aufgabe nicht. Inta mich fähem il wagebet. Lemme enta bekum mich fähem il wagebet. Hatuli, die Aufgaben sind schwer. Il wagebet zaba. Iba Nummer 1. Du verstehst die Aufgabe nicht. Inta mich fähem il wagebet. Hatuli, die Aufgaben sind schwer. Nummer 2. Du weißt die Antwort nicht. Inter mich arif igebe. Hatuli, keine Ahnung. Auch ich habe keine Ahnung. Anna man dich fikra. Nummer 3. Die deutsche Stunde ist zu Ende. Hesse. Il almeni. Adinte. Hatuli, auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Ma salama. Okay? Nummer 4. Ein Freund ist nicht pünktlich. Sadiq. Sadiq. صديق مثلا معاك او ما ايا كان صديق تعرفه في المدرسة او في اي حتة مش منضبط نيشت بونكتليش بونكتليش منضبط نيشت دينا يبقى مش منضبط تقولي دو كومست اما تو سبيت انت تأتي اما دائما تو سبيت متأخر اوكي نوما فمف اين فرايند فرجس داين داز بوخ صديق مثلا فرجس نسي الكتابة تقولي داس ماخت نيشتيس ولا يهمك او كاين بروبليم مفيش مشكلة اوكي نوما نوما 6 نوما 7 دي شولر زند لاوت الطلاب صوتهم عالي هتقولي روحي بيتي الهدوء من فضلك اوكي نوما 8 Du findest eine Idee gut. انت وجدت ان هناك فكرة جيدة. تقولي ich finde انا اجد die الفكرة gut. كويسة. اوكي? او keine schlechte Idee. فكرة مش سيئة. يبقى هنا Du findest eine Idee gut. انت وجدت فكرة جيدة. تقولي ich finde die Idee gut. انا اجد الفكرة جيدة. او keine schlechte Idee. فكرة مش سيئة. نمرة 9 Alle Freunde lachen. كل الطلاب بيضحكوا. تقولي was ist komisch? اللي حصل او الغريب اوكي يبقى علي فرويند لايت لاشن لما كل الاصدقاء تضحك هتقولي باس است كوميش نمرة 10 فراو بيكر مدام بيكر است مودرن حديثه اند هومر فول فكاهية هتقولي زي است في اين فيلم ستا هي ايه زي نجمه فيلم او بطله فيلم اوكي فراو بيكر است مودرن اند هومر فول هتقول زي است في اين فيلم ستا نمرة 11 في است هير او في است فراو لما بتسال عن رايك في حد تسال عن راي حد مثلا في المدرس او مدرسه هتقول او اي شخص عامه هتقولي في است كذا كيف يكون كذا هير كذا او فراو كذا تقولي هير عشان مذكر هتعوض عنه بار فراو عشان مؤنث هتعوض عنها بزي هتقولي اير او زي است نت دول هو لطيف او هي لطيفه نمرة 12 ام فرويند زاكت انشودجونج صديق بيقول لك معذرة او اسف هتقولي داس ماخت نيشيس ولا يهمك او زي نيفر مايند كده نيجي نحل مع بعض اوبونج فازاكت مان ان ديزن سيتواشنين ماذا كل مرة في هذه المواقف نمرة 1 دي دويتش ستوندي اس تو اند الحصة الالماني هتنتهي هتقولي هالو ولا اوف ويدرزين ولا جوت مورجن هالو يعني مرحبا اوف ويدرزين مع السلامة جوت مورجن صباح الخير هختار ايه اوف ويدرزين عشان خلاص خلصت نمرة 5 تو هاست ادوس فيرجسن انت نسيت شيء هتقولي انشودجونج معذرة اسف نمرة 3 يمان شخص ما فراكت بيسألك دو فايس دي انتفورت نيشت بيسألك انت مش عارف الاجابة دي شخص ما بيسألك فانت مش عارف الاجابة دي تقول له يا دورت نعم هناك ولا كاين انونج ما عنديش فكرة ولا امزون تاج يوم الحد هتقول له كاين انونج انا ما عنديش فكرة نمرة 4 دي شولر زند لاود الطلاب صوتهم عالي هتقول ايه كاين انونج ما عنديش فكره ولا روحي بيت الهدوء من فضلك ولا انشول دي جونج معذره هتقول ايه روحي بيت الهدوء من فضلك او من فضلكم على حسب بتكلم جمع او صيغه مفرد نمرة 5 دو فيندست اين دي جوت انت وجدت ان هنا ان فكره جيده هتقول ايه كاين شليشت دي فكره مش سيئه ولا ناين نيشت جوت لا مش كويسه ولا دي دي است بلود ولا الفكره وحشه أو سخيفة هتقولي كايني شليشتي إدي فكرة مش سيئة
Das ist alles. Vielen Dank.